وسلم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وسلم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى وسلم استغفر الله إن الله غفور رحيم استغفر الله إن الله غفور رحيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم